كده يا جماعة اهو بقى شكله خلاص كده حلو اهو، ظبطناه اهو خلاص كده. كل حاجة مترتبة ما عدا الحتة اللي تحت، كده كده الحتة دي مش هتبان، انا هخلي بس الجزء اللي هيبان بس فوق هيبان بس يعني من الجنب يعني، بس عادي يعني دي سلوك زرقا يعني شكلها حلو احسن اصلا كده. اما بقى خلاص كده شكله بقى حلو، انا حاولت اخليه على قد ما اقدر شكله حلو. وبقى نعمل اللي هي بتاعت السلوك دي. انا فاكر السلوك دي كانت شكلها وحش وطالعه بره ومعفنه، اللي هي السلوك بتاعت المداخل الاماميه ديت. فالصراحه هنعمل ايه، احنا ندخلها من ورا الاخرام دي، في خرم في الحته اللي ورا دي هنخليه يطلع من هنا. يلا بقى نشوف الكلام ده، يلا بينا. اول حاجه هنركب ايه اهي، ندخل بس السلوك. استنى بصوا كده يا جماعه بالمنظر ده، نركب ده اهو. استنى هيقع. نركب ده اللي قدام، نركبه كل الاتجاهات اهي، دخل كده هو مظبوط. اللي تحت بقى يخش، ايوه بس كده كده دخل حلو اهو. احنا عملنا ايه، طلعنا كل السلوك بتاعت الغطا ده كله، اللي هو اللي قدام ده كلهم هم كل السلوك دي، وخليناها تروح من الاتجاه اللي قدام ده. فهنظبط السلوك، عشان هنظبط السلوك بقى عشان ما نعرف نقفل هي دي كل السلوك. انا بقى اوريكم دلوقتي بيتركب فين كل سلك، عشان بس اللخبطه والحاجات دي. يعني مكتوب عليه فين السلك بتاع اليو اس بي. انا مصوره، هروح اركبه واوريكم كل حاجه، عشان دلوقتي مش هعرف يعني اركبه عشان مش حافظه. هوريكم بس الاول، بس هنركب دي. انا حافظ دي، لا مش حافظها برضه بلاش عشان مش عايز اربخ. اركب هنا بس دي تحت كده، دي هنا ودي هنا. انا حافظ شويه اهمت، دخلت اهي ودخلت اهي كده مظبوط. انا هركب كله واجيلكوا عشان المساحه برضو